السلام عليكم الاخوان في فيديو جديد على قناة اوف بي بي تي لاند. في هذا الفيديو هذا او في هذه السلسلة الدروس ديال لي زيسي د لابوراتوار بي تي بي غادي نتعرفوا على واحد ليسي اللي كيخلينا نعرفوا لي بارامتر ميكانيك ديال الغرانولا. هذا ليسي هذا مهم بزاف حيت كيخدموه هي في لا كلاسيفيكاسيون ديال لي سول والغرانولا، وكيتستخدم اوسي في ليدونتيفيكاسيون، كيتستخدم في لي فورميلاسيون لا ديال البيطون ولا ديال لي زونروبي، وكيتستخدم بشكل دوري سيغ شونتي في اي بريليفمون ديال البيطون او لا في اي بريليفمون ديال واحد الماتيريو اللي كيجينا للشونتي. فشنو هو هاد ليسي؟ ليسي الاسم ديالو هو ميكرو دو فال، وهاد ليسي اللي غنشوفو في هاد الفيديو هذا ديال ميكرو دو فال غادي نشوفوه سو بريزونس دو، يعني بالماء. اول حاجه نديروها هي لا ديفينيسيون و لي بوت ديال ليسي. فهاد ليسي ميكرو دو فال كيخلينا نعرفوا لا ريزيستانس ا ليزور بار فروتمون ريسيبروك ديال لي زيليمون ديال الغرانولا. كيفاش؟ لو ماتيريو اللي كنحطوه في ليسي ديالنا هو واحد الماتيريو اللي الحبات ديالو لي زيليمون لي زون سير لي زوتر كيبقاو يضربوا في بعضياتهم في واحد السيلندر، و اوسي كيبقاو يضربوا بواحد لي بول انوكس اللي كتسمى لا شارج ابغازيف، وكيكون يا سيك يا اون بريزونس دو. في هذا السيلندر هذا وفي هذا الفيديو غادي نشوفوه اون بريزونس دو. لي غرانولا اللي كيداروا في هذا ليسي هذا هما واحد لي غرانولا بار لي كلاس غرانولير ل 4 ملم حتى ل 6.3 ملم، ولا 6.3 حتى ل 10 ملم، ولا ل 10 حتى ل 14 ملم، انسي دو سويت. داكور، دابا غادي نشوفوا شنو هو لو برينسيپ ديال ليسي ميكرو دو فال. لو برينسيپ ديال هاد ليسي هذا هو مثلا كناخذوا واحد لاماس ام ديال الماتيريو كنديروها في ليسي، ومن بعد فاش كيسالي ليسي ليفوليسيون اللي كطرنا لهداك الماتيريو كناخذوه كنحيدوا منه لي زيليمون انفيريور ا 1.6 ملم، وكيعطينا واحد لاماس ثانيه كتسمى ام بريم. ف ليسي ميكرو دو فال كيعطينا لو بورسونتاج ديال هاد ام من بعد ليسي مع ام قبل ليسي. هاد الشيء غادي نشوفوه من بعد في لانتربريتاسيون دي ريزولطا. دابا نهضروا على واحد الحاجه، نهضروا على لو ماتيريال يوتيليزي في هاد ليسي هذا باش ملي تمشي لو ستاج في لابوراتوار ولا تخدم في ان لابوراتوار ولا تكون ان تكنيسيان شونشي تكون عندك واحد المعرفه ديال شنو هو لي ماتيريال يوتيليزي. فاول حاجه بيان سور عندنا لا ماشين ميكرو دو فال. هاد لا ماشين ميكرو دو فال هادي على حساب لو فورنيسور سوا كيكونوا فيها 3 سيلندر سوا 2 سيلندر سوا ان سول سيلندر. هاد السيلندر هذا كيكون نورماليزي، يعني كيكون عنده واحد ديامتر انتيريور اللي هو ستاندار 20 سنتيم بليس او موان 1 ملم، كتكون عنده واحد لا لونغور اللي هي ستاندار 18 سنتيم فاصل 4 ملم بليس او موان 1 ملم، و كيكون كتكون فيه كيكون مسيبورتي ولا كيكون واحد الموتور اللي كيخلي هاد السيلندر هذا يدير واحد لا روتاسيون، وهذيك لا روتاسيون حتى هي كتكون نورماليزي، يعني كتكون عندنا واحد كيخليها دير واحد 100 روتاسيون بار مينوت 100 روتاسيون بار مينوت بليز او موان 5 روتاسيون مثلا. كيكون عندنا واحد لاباك ديالنا فين كان ريكويو هذاك الماتيريو ابري ليسي، كيكون عندنا واحد لو جو دي طامي اللي كنخدموه في ليسي اللي هو بيان سور ال 1.6 ملم، ال 4 6.3 ال 8 10 ال 14 25 اكسيتيرا. كتكون عندنا واحد لا بالونس اللي هي بريزيز اون غرام، يعني كتكون كتعطينا ليرور ديالها في الغرام، وكتكون كتاخذ واحد لو بوا ديال بار اكزومبل 10 كيلو مثلا، عندها القدره باش تهز 10 كيلو. كيكون عندنا بيان سور لي تيوب ديالنا اللي خاصو يحقق واحد لا طومبيراتور ديال 105 دوغري، وكيكون عندنا هادوك لي زاباك ودوك لي باك وداكشي الاخر فين كنجمعوا لا بريز ديال ليسي ديالنا. ندوزو دابا لا بريباراسيون ديال الماتيريو، يعني هذاك لو ماتيريو اللي غادي نديرو به ليسي. فكيف ما قلنا من قبل ليسي كيدار على واحد لا كلاس غرانولير اللي هي 6 هي ال 4 ملم حتى ل 6.3، هي 6.3 حتى ل 10 ملم، هي 10 حتى ل 14 اللي هو في الغالب غادي تلقاوه فاش غتمشيو لي لابوراتوار كيدار. دونك شنو كنديرو؟ كناخذوا هذاك لي شونتيون مناش غادي ناخذوا لا بريز ديال السي ديالنا،
كنحطوها في اليوتيوب باش نضبطوا لو بوا ديالها المده ديال 5 ساعات. ياك هذاك لا بريز ديسي كنشدوها كنلافيوها كنحيدو منها لي فين مزيان كيبقى غير الكرافي، كندخلوه اليوتيوب بوندون واحد 5 اور باش يولي عنده ان بوا كونستانت. من بعد ملي كتسالي هاد لوبيراسيون هادي كنطاميزيو لي شونشيون ديالنا باش ناخذوا لا بريز، ولا بريز ديال ليسي كتكون هي 500 غرام. داكور لا بريز ديسي سورا 500 غرام بلوز او موان واحد 2 ديال الغرام. من بعد فاش كناخذوا هاد لو ماتيريو هذا ديالنا، ها هي لا بريز ديسي عندنا ولا البوا مضبوط. اش كيبقى لنا ندوزو لو مود اوبيراتوار ديال ليسي. فاول حاجه كنديرو هي كنشدو هذاك السيلندر، ياك هذاك السيلندر كنحطو فيه هذيك لا بريز ديسي ديالنا. من بعد فاش كنحطو لا بريز ديسي ديالنا كيخصنا نحطو لا شارج، هذيك لا شارج ديال هادوك لي بي. فلا شارج كتكون الا كان عندنا مثلا 14 كتكون هي 5 كيلو، كان عندنا 6.3 حتى 10 ملم كتكون 4 كيلو، كانت عندنا لا كلاس غرانيولير 4 حتى 6.3 كتكون عندنا 2 كيلو وكاملين بليز او موان 2 غرام. فغادي نحط لكم هاد الطابلو هذا باش تشوفوه في الفيديو. من بعد فاش كنحطو هذاك 500 غرام ديال لو ماتيريو ديالنا لافي سيشي، وكنحطو هذيك لا بريز ديال لي بي في هذاك لو طومبور ولا هذاك السيلندر، كنزيدو عليها 2.5 لتر ديال الماء 2.5 لتر دو. ملي كنجمعو هذا الشيء كاملو كنسدو على هذاك الطومبور ديالنا بلي بولون. ملي كنسدو عليه كنحطوه كنابليكيو عليه واحد لا روتاسيون ديال 12000 تور. داكور فملي كنحطو هذيك 12000 تور كيدور بواحد لا فيتاس ديال 100 تور بار مينيت، والوقت كيكون مضبوط، كيكون واقيلا يمكن واحد الساعتين الا مازال نتذكر، كيكون واحد الساعتين. من بعد ملي كيدور ديك المده ديال 12000 تور كنوقفوا لا ماشين ديالنا، كنديروا لا ريسيبسيون ديال هذاك الماتيريو ابري ليسي، كناخذوه كنلافيوه في لوطامي ديال الانسيس، كنسيباريو لي بي، كنحيدو لي فين، وكندخلو هذيك الماتيريو لو ريست اللي بقى اليوتيوب حتى هو بوندون واحد 5 اور حتى كيولي عندنا واحد لا ماس كونستانت ديالو. ابري ملي كتولي عندنا لا ماس كونستانت ديال داك لو ماتيريو، اش كيبقى لنا نديرو الكالكول ديال لو ريزولطا ديال ليسي. ولو كالكول كيف ما كتشوفوه هو غادي نخليه لكم في هاد ليماج هادي. لا فورميل هي هادي باش كنحسبوا الريزولطا، والريزولطا كتكون عندنا افيك ان بورسونتاج. داكور فهذا هو ليسي ديال الميكرو دوفال. في الغالب كيدار واحد 3 ديال لي زيسي على لو ميم ماتيريو ولا 4 اس باش تكون عندنا اون ريزولطا كونفيدونسيال موثوقه يعني باش ما نوقعوش في واحد ليرور. والريزولطا فينال كتكون هي لا موين ديال هاد 3 بريز دي سي ولا 4 بريز دي سي اللي درنا. وكيف ما كنت قلت من قبل، لي سي ام دي او و لي سي لوس انجيلوس هما لي زيسي اللي كيحددوا لنا لو كومبورطمون ميكانيك ديال لي ماتيريو ديالنا، والريزولطا ديال هاد لي سي هذا هي حاتمه على هذاك لي شونشيون، حيت ما يمكنش التغيير، حيت كل روش كل سول كل غرانولا كيريزيستي سولون لور اوريجين جيولوجيك وما فيهش تبدال. ماشي بحال ناقصينو لي فين وناجود ولا فيه لي غرون زيليمون كنديروا ليه الكريبلاج ولا شي حاجه بحال هكا ولا البغواياج. نو هذا كيعطينا الريزولطا، هذاك الريزولطا هو واحد الكومبورطمون اللي عنده علاقه بلوريجين جيولوجيك ديال لو ماتيريو ديالنا. نتمنى الفيديو يكون عجب الاخوه، واللي عنده شي تعليق ولا شي سؤال يخليه في التعليقات، وشكرا.